Alaikum, j'espère que راكم bien. اليوم ان شاء الله راح نجوزو لان autre chapitre اللي هو le mouvement forcé amorti à un degré de liberté bien sûr. Donc بلا ما نطولو نديرو le plan تاع هاد le chapitre مش هاد la séance. Le chapitre هذا راح يكون structuré comme ceci. Bon, مع الاول راح نبداو بليكواسيون تاع Euler-Lagrange. En quelque sorte c'est l'étude. Après راح نديرو la solution تاع l'équation différentielle اللي راح نلقاوها. Et après l'équation différentielle كما قلنا في la séance الاولى خلاص راح نجبدو منها quelques paramètres. Donc سميت هاد la partie سميتها élément de calcul. Donc نبداو. حبيت قبل ما نبداو لا سيونس ندير كوم سي ان مايند ماب خريطه ذهنيه باش الواحد ينظم لو شابيتر في راسو. دونك باش ما يدوخش بزاف يكون على باله وانا ورايح. دونك بلا ما نطولو نبدا. هضرنا من قبل في لي فيديو اللي فاتو قلنا بلي لو فورماليزم دو لار لاغرانج اشاك فوا يكبر. مع الاول كان يتيغال زيرو ومن بعد ولا موان دي سور دي كيو بوان ومن بعد دوكا ولا اف اكستيريور فوا دي ار سور دي كيو. دونك هذا لو فورماليزم دو لار لاغرانج à un degré de liberté, la coordonnée généralisée c'est Q. Donc, c'est la fonction de dissipation, le terme c'est la force extérieure. R est représenté, le vecteur de position c'est le point d'application de la force extérieure. C'est le vecteur de position c'est le point d'application de la force extérieure. دونك الا كان عندنا اف مابليكيا كيلكو بار شتل كيلكو بار هذيك النقطه هذيك سخايلها شغل ان سيستيم سخايلها شغل ان بوان ماتيريال كيما كنا نتعاملوا مع البوندول سامبل ولا لا ماس سيستيم ماس بليس ريسور. البلاصه وين راهي مابليكيا هاد لا فورس اكستيريور شوف البلاصه هذيك ودير لها فيكتور دو بوزيسيون. هذاك هو اللي راح يريبريزونتي لك الار. نعاود c'est le vecteur de position du point d'application de la force extérieure. Donc هذا الفيكتور دو بوزيسيون نشتقوه بالنسبه لا كوردوني جينيراليزي ابري نضربوه في لا فورس ونلقاو هاد لا كونتيتي هادي واش تساوي اللي تحتها حاضنه. هاد لا كونتيتي هادي راهي تري امبورطونط نحتاجوها بزاف في لي كالكول. دونك نبداو في المايند ماب تاعنا. عندنا كيو كوردوني جينيراليزي وعندنا اف اكسيتاسيون اكستيريور. ما نسميهاش سيدي بور لانستون ما نسميهاش اف نسميها اكسيتاسيون اكستيريور. دونك نشوفوا لي كومبينيزون بوسيبل اونتر لا كوردوني جينيراليزي وهاد ليكسيتاسيون اكستيريور. تبعوا معايا مليح تبعوا ابري او كلشي يجيو دي زيكزامبل يجيو دي زيكزارسيس في هاد لا فيديو بعد تفهموا بيان واش هاد لي كومبينيزون هادو شي هما. دون لو كا وين تكون عندنا اون كوردوني جينيراليزي كيو وعندنا اون فورس اكستيريور عندنا اكسيتاسيون اكستيريور راني نزيد لها بالطرف منها باش تولي او اكسيتاسيون اكستيريور. الا كان الكيو هذه لا كوردوني جينيراليزي تريبريزونتي ان ديبلاسمون راح يكون باغ اكزومبل اكس ولا ايغريك وبيان زاد. المهم حاجه اللي تكاركتيريزي كي شغل ترانسلاسيون اون كالكو سورت سي ترانسلاسيون مي ما نحب نسميها ديبلاسمون ديريكت. دونك الا كان عندنا كيو تريبريزونتي ديبلاسمون ولا بين قوسين ترانسلاسيون وعندنا اون فورس ليكسيتاسيون هذه يقول لك باللي في التمرين راهي فورس اكستيريور. هاد لا كونتيتي هذه اللي راهي في الحاضنه هاد لا كونتيتي راح اون دان بوين دو فيو ديمونسيونيل راح تعطينا فورس. تسمى اذا كان عندك اون كوردوني اكس وعندك ليكسيتاسيون تاعك عباره عن فورس شت لا فورس هذيك اللي يعطيها لك بعد هي تحطها ديريكتومون تساوي هاد لا كونتيتي. باغ اكزومبل عندي اكس وعندي فورس دي اف دو تي اكسيتينا السيستم اف دو تي. كي تشوف مع لو سيستم بعد تشوف مع ليكواسيون تاع اولر لاغرانج هذه مع تشوف معاها بعد هاد لا كونتيتي تحب ما تحسبهاش ديريكتومون حط اف دو تي طول. علاه جوست هذيك شغل استيس برك هي دو بريفيرونس الواحد يتودي السيستم باش يكون شغل باش يكون الحل تاعو بروبر وبيان ستركتوري مي ا لافونس يكون على باله وانا رايح. دونك عندي كيو تكاركتيريزي ديبلاسمون وعندي ليكسيتاسيون اكستيريور عباره عن فورس وعطاك ليكسبرسيون تاعها تساوي اف دو تي ديريكتومون سون كالكول نحط هاد لا كونتيتي تساوي اف دو تي ودان بوين دو فيو ديمونسيونيل راح تعطينا اون فورس. دون لو كا وين تكون لا كوردوني جينيراليزي عباره على ان اونغل زاويه ويعطيك ليكسيتاسيون فورس اكستيريور دون سو كا ندير لو مومون تاع هاد لا فورس عطاني اف دو تي عطاني لا فورس اف دو تي وعندي زاويه تيتا. دون سو كا لا فورس دو تي هذه نحوس على البرا اللي راهي مابليكي عليه لا فورس ندير الفورس في البرا قوه في الدراع
d'un point de vue dimensionnel راح تعطينا un moment. Dans le cas وين يكون عندنا déplacement و l'excitation عبارة عن moment, encore une fois راح d'un point de vue dimensionnel راح يكون لازمنا فورس. وباش نلقاو لا فورس هذه نقسموا المومون على البرا. وين يكون عندنا ان انجل ومومون ننجكتيو لو مومون هذاك ديريكتومون. سما كون يكون عندك اكزرسيس فيه انجل تيتا ويقول لك اكسيتيناه بمومون، هاد لا كونتيتي كامله اللي في ليكواسيون تاع اولر لاغرانج حط المومون ديريكت انجكتيه ديريكت في ليكواسيون، وهذيك هي لا سوليوشن اللي راح تلقاها. هذه جوست هادو المايند ماب هذه حبيت نبداها من درك شغل ايشوفمون برك لواش جاي. ابري دوك نديرو لي زيكزامبل تفهموا بيان واش الفايده تاع المايند ماب، ودي بريفيرونس تنقلوها ابري ورا ما نخلص لا فيديو، ما تنقلوهاش دركا حتى تفهموا لي سيستم. دوك واش لا فورس اكستيريور هذه عندها دي تيب، عندها 3 تيب. سوا تكون اون فورس d'excitation, la l'essentiel excitation constante, donc f de t ou le moment de t est égal à constante, ولا تكون سينيزويدال من هذا الشكل f0 كوسينوس اوميغا تي. واكدوا لي على الاوميغا هذه راني قاعد نكتب فيها هكا ماشي قاعد نكتب فيها دبل في، سي اوميغا ماجيسكول. ومن بعد تفهموا علاه قاعد نكتب فيها ماجيسكول باسكو من بعد تتخلط مع الاوميغا بروبر تاع السيستم. جوست انا درت لا نوتاسيون هكا جوست باش ما نتخلطوش. ولا تقدر تكون périodique. صح. Le cas le plus intéressant في la physique 3D في الموديول هذا c'est le cas تاع la force sinusoïdale, excitation sinusoïdale. Donc راح نكملوا وندرسوا les équations بها les systèmes غير كي تكون عندنا une force sinusoïdale. صح. من la force هذه sinusoïdale واش نوصلوا لوين نوصلوا باش نديروا l'équation différentielle. هذه étape numéro 1. دونك عندنا اون فورس، نعرفوا كيفاش نديروا ليكواسيون ديفيرونسيال بور ان موفمون ليبر امورتي. دوك ولا مولاش ليبر دوك ولا فورسي. صح. نديروا ليكواسيون ديفيرونسيال وعندنا لا فورس اكستيريور، نديروا ليكواسيون ديفيرونسيال ابري نجبدوا لا سوليوشن تاعها. دون سو كا ليكواسيون ديفيرونسيال راح الحل تاعها مش راح يكون نورمال، راح يكون فيه سوليوشن هوموجين و سوليوشن بارتيكولير. Donc la solution homogène راح تكون la solution تاع un mouvement libre amorti، و la solution particulière في la deuxième partie نشوفوا كيفاش يكون الشكل تاعها ولا كيفاش نحلوها. Donc la troisième étape c'est قلنا la solution نديستينغيو ما بين la solution homogène و la solution particulière. ومن بعد la solution homogène هذه نوليو ما نديروش عليها خلاص، نوليو نخدموا غير بلا solution particulière. من لا سوليوشن بارتيكولير عندنا بليزيور كالكول. دونك عندنا حوايج لازمنا نجبدوهم من لا سوليوشن بارتيكولير. عندنا لا ريزونانس وعندنا لو بيلون تاع لي بويسونس وعندنا لامبيدونس. في لا ريزونانس عندنا زوج حوايج، عندنا لامبليتود ماكس اللي يوصي بها السيستم وعندنا لا بولساسيون دو ريزونانس. في لي بويسونس عندنا لا بويسونس فورني ou la puissance dissipée, ou la puissance fournie moyenne ou la puissance dissipée moyenne. Donc fournie ou dissipée est leur moyenne. On a aussi la bande passante ou le facteur de qualité. فيما يخص l'impédance عندنا غير فورميل وحده تكتب اللي تقسم لا فورس على لا فيتاس ابري تكمل لي كالكول ايتترا ايتترا. هادو دوك ندوزو لهم وحده بوحده من بعد. دوك نتعلموا الساعه كيفاش نديروا ليتود اي ابري ندوزو لي كالكول. دونك نبداو بلا بروميير بارتي في هاد لا سيونس اللي هي l'équation de l'air Lagrange. Donc c'est l'étude des systèmes. راح نمد 5 exercices ou bien 5 exemples. Le premier exercice راح يكون عندنا un système masse plus ressort plus amortisseur plus force extérieure. دوك ندخل فيها كل شطر. بكري كان ناس ملاح دركا بدا يديفلوبا شويه هذا السيستم. صح. دركا نوصفوا لو سيستم تاعنا ressort K amortisseur bêta وعندنا une masse وعندنا لا فورس اكستيريور مابليكيا. وشي هو البوين دابليكاسيون تاعها؟ سي هنا على لا ماس بعد مابليكيا ديريكتومون على لا ماس. حاجه وحده برك ناكد عليها، لو فورماليزم دو لير لاغرانج اللي كتبته قبيل اللي هو هذا فوالا، هذا ني با فالابل. هذه تحبوا كتبوها من درك بعد ني با فالابل uniquement si هاد la force extérieure est appliquée directement à la masse ou bien أي حاجة عندها une masse. اكتبوا لي مليح على هاد لا remarque.
هاد ليكواسيون تاع اولير لاغرانج دي سور دي تي تاع دي ال اتسيتيرا اتسيتيرا ما راهيش فالابل باش تكتبها كيما هكا اونيكمون سي لا فورس اكستيريور كيما هنا راح تكون مابليكيا ديريكتومون على لا ماس باسكو دي فوا في لي زيكزارسيس باغ اكزومبل يابليكي لك لا فورس هنا شتو هاد الحيط هذا ولا لونكاسترومون ولا يسميوه باتي يسميوه لك بي 1 باغ اكزومبل ولا يابليكي لك لا فورس اكستيريور دون سو كا هاد لو سيستيم ما سميش ان سيستيم فورسي على باز ما سميش ان سيستيم فورسي باسكو تولي ليكواسيون تاع اولير لاغرانج ما تابليكاش كيما هكا هادي جوست اونتر بارونتيز برك دونك لا فورس اكستيريور لازم توجور تكون مابليكيا على لا ماس دونك نكملوا مع لو سيستيم تاعنا لا فورس اكستيريور est appliquée à la masse directement دونك نابليكيو لو فورماليزم دو لار لاغرانج دونك عندنا دي سور دي تي اتسيتيرا اتسيتيرا واش يساوي اف اكستيريور دي ار على دي ايغريك وقلنا دي ار هو الفيكتور دو بوزيسيون تاع البوان دابليكاسيون تاع لا فورس اكستيريور دونك سي او ام اف شغل فيكتور بوزيسيون تاع البوان دابليكاسيون تاع لا فورس اكستيريور دون سو كا راح يكون يمثل لنا الايغريك بعد دون لو كا وين يكون عندنا ان بوان ماتيريال بوان جسم نقاطي راه سي ايفيدون باش يكون باللي لو فيكتور دو بوزيسيون ار هو بعد لو فيكتور دو بوزيسيون تاع لا ماس بعد لوجيك باسكو ما كانش بوان واحد اخر وين تقدر تكون مابليكيا فيه لا فورس اكستيريور الا كان عندنا كور تقدر تكون لا فورس اكستيريور مابليكيا في كاش بوان من هذا الكور باغ كونطخ كي يكون عندنا ان بوان ماتيريال اوتوماتيكمون لا فورس اكستيريور راهي مابليكيا ديريكتومون على لو بوان ماتيريال هذا اوتوماتيكمون الار راح يكون هو لو فيكتور دو بوزيسيون الاول اللي جبدنا منه لينيرجي سينيتيك اتسيتيرا اتسيتيرا دونك راح يمثل لنا ايغريك دو تي بعد صح نكملوا نشوفوا لا ميثود تاع الكالكول كيفاش تكون نكتبوا نديروا نجمه اف اكستيريور تاعنا حاب نشوف انا لو تيرم الاول تاع لي فليكواسيون تاع اولير لاغرانج اف اكستيريور هذه واش تساوي اف اكستيريور هي لو موديل تاعها في لو فيكتور يونيتير سوبوزون نديروا حنا فيكتور يونيتير هكا اي وهكا جي دونك اف اكستيريور تساوي الموديل تاع لا فورس في لو فيكتور يونيتير اي وما كان لا تكتبوا اف برك ولا احترموا لا نوتاسيون فيكتوريال باسكو تحتاجوها بزاف دونك لو موديل تاع اف اكستيريور او يعطيه لك في ليكزارسيس يكتب لك اف دو تي ايغال اف 0 كوسينوس اوميغا تي وينديكي لك لو تيب تاع لا فورس اكستيريور دونك لو موديل تاع اف اكستيريور هو هذا هو اف دو تي مضروب في لو فيكتور يونيتير اي دونك سي اف 0 كوسينوس اوميغا دو تي فوا اي صح دركا نجوزو لو دي ار على دي ايغريك لا بروميير ايتاب سي نكتبو ايغريك نكتبو ار دونك ار وشي هو سي ايغريك فوا اي لوجيك اللي هو لو فيكتور دو بوزيسيون كي نشتقو حنا ار بالنسبه لايغريك واش راح ندير راح نشتق ايغريك بالنسبه لايغريك اللي راح تعطيني 1 لوجيك لو فيكتور دو بوزيسيون سي ايغريك فوا اي اللي هو لو فيكتور بوزيسيون تاع لا ماس بعد اللي هو الفيكتور دو بوزيسيون تاع البوان دابليكاسيون تاع لا فورس اكستيريور دونك سي دي ايغريك على دي ايغريك فوا اي بعد دونك لو ريزولتا تاع المشتقه هذه هنايا راح يمد لنا اي وهذا راح يمد لك اف دو تي فوا اي كي نضربوا الان في الدو راح نلقاو لا كونتيتي هذه كامل صح شوفوا واش تعطينا سي اف اكستيريور فوا دي ار سور دي ايغريك هذه تاع اولير لاغرانج تعطيك 1 فوا 2 تساوي اف 0 كوسينوس اوميغا تي اي اي دونك اي اي فيكتور يونيتير موديول تاعو تيغال 1 واش راح تعطينا فينالمون راح تعطينا اف 0 كوسينوس اوميغا دو تي دونك ليكواسيون ديفيرونسيال هذيك اللي تعرفوا ديروها هاد لا بارتي كامل تساوي اف 0 كوسينوس اوميغا تي دركا لو كان نحوسوا نعاودوا نرجعوا شويه واش قلت انا من قبل يا اخي قلت لو كان يكون عندنا لا كوردوني جينيراليزي تمثل لنا ديبلاسمون شغل موفمون دو ترانسلاسيون خي لا ماس تروح وتجي تتحرك هكا ديبلاسمون ولا فورس ولا ليكسيتاسيون اكستيريور عباره عن فورس قلنا ننجكتيو لو تيرم هذاك تاع اولير لاغرانج اللي هو هذا لو تيرم هذا قلنا نقدروا ننجكتيو ديريكتومون لا فورس قلنا ننجكتيو ديريكتومون لا فورس وهي دان بوين دو فيو ديمونسيونيل راح تعطينا فورس هيا ترى نشوفوا هنا اسكو هذه فورس ولا لا وي دونك كان عندنا ديبلاسمون لا كوردوني ايغريك تكاركتيريزي ترانسلاسيون تكاركتيريزي ديبلاسمون وليكسيتاسيون عباره عن فورس قلنا ديريكتومون الطرف هذاك الاخر تاع اولير لاغرانج راح يكون عنده اون ديمونسيون تاع اون فورس اكستيريور كي نجيو نشوفو سي فري وي رانا درنا الكالكول وخرجت لنا اون فورس اكستيريور دونك باش نلخصو قلنا نديرو فيريفيكاسيون ايغريك ديبلاسمون وي لا ليكسيتاسيون اكستيريور عباره عن فورس وي
كي حسبنا وخلصنا واش خرج لنا اف 0 كوسينيس تا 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 تا. دونك ادي واش تريبريزونتي اون فورس اكستيريور. اسكو لقينا فورس؟ وي. دونك كنا من الاول بعد كي يعطيك اف اكستيريور اف دو تي كنا قادرين من الاول بلا ما نكسروا ريصالنا نديرو هذيك تاع اولر لاغرانج دي سور دي تي، نديرو موان دي هذيك سور دي كيو بوان، نكتبو بلو ديريكتومون بلس اف دو تي. هنا اي كيو سي ايغراك، نكتب ديريكتومون اف دو تي بلا ما ندير انا الكالكول هذا كامل. مي كيما قلت لكم في الاول هي دان بوين دو في ماتيماتيك وفيزيك الواحد يدرس لو سيستيم خير، يخرج لو فيكتور دو بوزيسيون، يدير لو برودوي سكالير تاعو، ويخرج لا كونتيتي واش يساوي. مي لازم تاني يكون الافونس على بالو وين رايح، ماشي غير يخدم هكاك برك. اني على بالي من الاول كي مديت ليكزارسيس على بالي بلي راح تخرج اف دو تي هذه، مي نزيد نبروفيها ماتيماتيك. نجوزو دوكا لان اوتر اكزامبل. اكزامبل 2 عندنا ان بوندول سامبل معلق في ان فيل ولا اون تيج دو ماز نيجليجابل، لا لونغور تاعها سي ال، مربوط فيه روسور و امورتيسور. ما يهمش ما نحوسوش على لي روسور ولا امورتيسور، يهمنا غير لا فورس اكستيريور. قال لك لا فورس اكستيريور راهي سينيزويدال، الموديل تاعها سي اف دو تي يساوي اف 0 كوسينوس اوميغا دو تي. نديرو لو روبير بولار باسكو نحتاجوه بزاف، باسكو هذا راهو موفمون دو روتاسيون. دونك عندنا اورو او تيتا، وعندنا اون كوردوني جينيراليزي سي تيتا. صح. نابليكيو لو فورماليزم دو لاغرانج بور لا كوردوني جينيراليزي تيتا. دونك نحوسو على لو تيرم هذا واش راح يكون يساوي سي اف اكستيريور في دي ار على دي تيتا، تيل كو دي ار سي لو فيكتور دو بوزيسيون تاع البوان دابليكاسيون تاع لا فورس اكستيريور. وقلنا كوم عندنا ان بوان ماتيريال، لو فيكتور دو بوزيسيون هذا تاع الار هذا راح يكون هو لو فيكتور بوزيسيون تاع لا ماس بعد. دونك او ام اف هو او ام بعد. صح. دونك بور لا كوردوني جينيراليزي تيتا نشوفوا اف هذا واش يساوي. f de t يساوي الموديول تاع f في لو فيكتور اونيتير. لو فيكتور اونيتير كيفاش قاعده تتحرك؟ لا فورس اكستيريور، شوفوا معها بيا لا فورس اكستيريور راهي هكا، ولو فيكتور اونيتير او تيتا في لا باز بولار راهي تاني مع اتجاه تاع الموفمون بيربونديكولار على لو فيكتور اونيتير اورو اللي هو الامتداد تاع لو فيكتور دو بوزيسيون. دونك لا فورس اكستيريور فوا او تيتا. دونك الموديل تاعها سي اف دو تي، دونك ديريكتومون كيما قبيل راح تعطينا اف 0 كوسينوس اوميغا دو تي فوا او تيتا. قبيل كانت عندنا اي، دوكا ولات عندنا او تيتا. نجوزو دوكا نشوفوا الار هذا واش يساوي. الار هو لو فيكتور دو بوزيسيون كيما اللي جبدنا منو لينيرجي سينيتيك بكري. دونك سي ال فوا اورو، ال فوا اورو. كي نشتقوا حنا الار بالنسبه لتيتا، ال تخرج من الاشتقاق باسكو راهي كونستانت. كي نشتق اورو بالنسبه للزاويه اللي قاعد يدور ليها هاد لو فيكتور دو بوزيسيون تعطينا او تيتا. عندنا دي اورو على دي الزاويه يعطينا او تيتا. هذه هضرناها بزاف، الفو با تنساوها باسكو تحتاجوها بزاف في الفورسي. صح. دونك لو ريزولطا تاع ولا لا بارتي الاخرى تاع اولر لاغرانج هذيك واش تساوي؟ سي لو برودوي تاع 1 فوا 2. واش راح تعطينا؟ لا فورس اكستيريور في دي ار على دي تيتا تساوي 1 فوا 2. واش راح تعطينا؟ تعطينا اف 0 كوسينوس اوميغا تي فوا ال. هذه عباره عن واش؟ فورس، وهذا عباره عن برا. دونك فورس في البرا واش يمثل لنا؟ مومون. دركا نجيو نعاودو نرجعو واش قلنا في الديبي تاع هاد لا فيديو. قلنا اذا كان لا كوردوني تكاركتيريزينا ان اونغل وعطانا اون فورس اكستيريور، لا بارتي الاخرى هذيك تاع اولر لاغرانج واش راح تكون تساوي؟ راح تعطينا فورس في البرا، راح تعطينا ان مومون دان بوين دو فيو ديمونسيونيل. خرجت لنا لا فورس فوا ال، فورس في البرا، دونك تعطينا بو مومون. دونك كي تكاركتيريزي ان اونغل هاي هنا، و ليكسيتاسيون عباره عن فورس اكستيريور لقيناها تساوي فورس في البرا. دونك خدمتنا بور لانستون راهي صحيحه. دونك جو بونس كو ما كانش غموض ولا في هاد لا بارتي. نزيدو نجوزو ان اوتر اكزرسيس وين نظهروا مليح واش هو هذا الار هذا دي ار سور دي تيتا ولا دي ار سور دي اكس. نشوفوا مليح لي في تاعو. اكزرسيس 3 soit une barre homogène, la masse تاعها سي ام، la longueur تاعها سي ال. دونك عندنا une force extérieure مابليكيه في لو سونتر دو غرافيتي تاع هاد لا ماس تاع هاد لا بار. دونك نسميو لو بوين هذاك نسميوه ا ولا جي ولا سميه كيما حبيت. عندك الرسور مربوط في النص، امورتيسور هادو ما يهمناش ما نحكيوش عليهم بزاف. دونك نابليكيو لو فورماليزم دو لاغرانج بور لا كوردوني جينيراليزي تيتا. لا بار قاعده تدور بزاويه تيتا.
دونك دي سور دي تي اتسيتيرا تساوي اف اكستيريور في الدي ار اللي هو يمثل او ام اف سي لو فيكتور دو بوزيسيون تاع البوان دابليكاسيون تاع لا ماس تاع لا فورس اكستيريور. و ام هذه جوست حنا من بكري نخدموا نقولوا او ام سي لو فيكتور دو بوزيسيون جوست باش ناكد برك جوست باش تغرافي مليح لي زانفورماسيون في ريسانكم يعني اون كالكو سورت ما عنديش لو ضروري نكتب ام باسكو ام تكاركتيريزي ماس و بيان ان اوتر بوين ليسونسيال راني كتبت تحته هنا سي او ا هو لو فيكتور دو بوزيسيون تاع البوان دابليكاسيون تاع لا فورس اكستيريور سي او حيكون لوريجين هنا ا هو لو فيكتور دو بوزيسيون تاع البوان دابليكاسيون تاع لا فورس اكستيريور صح. نجيو نشوفوا اف اونكور اون فوا كيما قبيل قلنا اف هي سويفون او تيتا نفس الديفلوبمون تاع لو بوندول سامبل ما يتبدلش جوست في الار برك هنا الار ما يوليش لو فيكتور دو بوزيسيون هو ال اورو كيما قبيل يولي ال سور 2 اورو باسكو الطول منا لمنا وين مابليكي لا فورس اكستيريور سي ال سور 2 اورو اورو كيما هكا او تيتا كيما هكا نفس الديفلوبمون تاع البوندول سامبل دونك ال سور 2 اورو اتسيتيرا فينالمون واش راح تخرج لنا لو تيرم هذا قلنا باللي تيتا تكاركتيريزي روتاسيون ولا ان اونغل وعندنا ليكسيتاسيون l'excitation تاعنا عباره عن فورس encore une fois donc d'un point de vue dimensionnel راح لازمنا نلقاو ان مومون هاد لا كونتيتي لازم تمثل لنا ان مومون دونك كي نجيو نشوف لو ريزولتا عندنا اف هادي سي اف دو تي فوا ال سور 2 دونك فورس في البرا دونك تكاركتيريزي لنا بيان ان مومون صح. نجوزو دركا لان نوتر اكزومبل دونك سوا لو سيستيم سويفون عندنا ان ديسك يمشي ويدور روتاسيون ترانسلاسيون عندنا ان روسور وعندنا ان امورتيسور عندنا ان مومون مابليكي هنا في هاد لو بوين نسميه بوين ا بار اكزومبل دونك تبدلت شويه الحكايه مارفين توجور يمدوا لنا اون فورس اكستيريور ماشي ان مومون مي انا في هاد ليكزومبل قلت لك باللي الديسك راهو يدور بالمومون دبر راسك لقى لي ليكواسيون ديفيرونسيال راهو قاعد يدور بان مومون صح. نابليكيو لو فورماليزم دو لير لاغرانج encore une fois mais pour la coordonnée généralisée xg وعرفتوا تخدموا بتيتا دوك انا نوبليجيكم باش تخدموا لي بلا كوردوني اكس جي يا اخي على بالنا بلي اكس جي يساوي بالتقريب ار تيتا معليش بصح انا لقى لي ليكواسيون ديفيرونسيال اون فونكسيون دو اكس جي ماشي بتيتا صح. نديروا ليتود باغ اكس جي دونك دي سور دي تي اتسيتيرا تاع بالنسبه لاكس جي تساوي لا فورس اكستيريور la dérivée تاع le vecteur de position تاع البوان d'application تاع la force extérieure بالنسبه لاكس جي هنا تتبدل شويه باش نسامبليفيو شويه ليتود نديرو واحد ان بتي شيما صح. ركزوا معايا هنا on a un moment m de t est égal à m0 cosinus oméga de t شغل سينيزويدال ميم المومون تاني سينيزويدال دونك هذا هو لو ديسك تاعنا وعنده ان ريون r بوان دابليكاسيون تاع لا فورس اكستيريور كيشغل باسكو مادام كاين مومون شي هو عباره عن فورس في البرا اوتوماتيكمون مادام كاين مومون معناتها كاين اون فورس اكستيريور لا فورس اكستيريور راح تكون مابليكيه من هذا الشكل بصح كاينه فورس اكستيريور بصح ما نعرفش الشكل تاعها واش هو على واش تساوي هاد لا فورس اكستيريور لا الموديل تاعها واش يساوي ما نعرفوش على بالي كاينه بصح ما على باليش واش تساوي داكور. نديروا لو موفمون تاعنا راح يكون عندنا اورو او تيتا في الاتجاه تاع الموفمون صح. وعندنا لو بوين ا سي لو بوين دابليكاسيون تاع لا فورس اكستيريور صح. اف اكستيريور اش راح تكون تساوي راح تكون تساوي لو مومون اكستيريور على لو برا لوجيك خير فورس في البرا تعطيك مومون دونك المومون على البرا يعطيك فورس حنا لو ديسك راهو يدور بسبه ان مومون صح. دونك لو كان نقسم انا دونك في ليكواسيون تاع اولير لاغرانج ما كتبلكش اكسيتاسيون راهو انديكي لك بيان كتب لك اون فورس ما كتبلكش ان مومون ما كتبلكش اون اكسيتاسيون كتب لك اون فورس وانت دبر راسك كيفاش راح تجبد هاد لا فورس سواء يعطيها لك ديريكت ولا يعطيك ان مومون دون لو كا وين يعطيك ان مومون قسم المومون هذا على لو برا راح تلقى لا فورس اكستيريور لوجيك وشي هو لو برا لا فورس اكستيريور راهي هكا مابليكيه في لو بوين هذا ولو ديسك راهو قاعد يدور بالنسبه للسونتر دو غرافيتي تاعو اوتوماتيكمون البرا اللي قاعد يدور قاعد مابليكي عليه لا فورس سي ار لوجيك صح. هذا en ce qui concerne la force extérieure. Donc la force extérieure في الموديل واش راح تعطينا سي m0 cosinus oméga de t sur r
دونك هذا d'un point de vue dimensionnel c'est une force ou c'est المهم l'essentiel c'est une force مضروبة في le vecteur unitaire اللي هو u θ وهذه l'équation numéro 1. دونك نروحو le r هذاك r هذا le vecteur de position تاع le point d'application تاع la force extérieure c'est r euro logique r euro. دونك لو كان نقولوا بلي لا باز سي جي دونك سي ار اورو دونك نشتقوا الار بالنسبه لاكس جي نشتق ار بالنسبه لاكس جي تال كو اكس جي هي تساوي ار تيتا بعد اكس جي تساوي ار تيتا. دونك كوم حنا عندنا اورو واورو متعلق بالزاويه بوكو بلوس ومتعلق بلو طون بصح موش متعلق باكس جي اوتوماتيكمون نظهروا له لو بارامتر اللي راه متعلق به اورو. دونك اوليو لي نشتق ار بالنسبه لاكس جي نشتق ار بالنسبه لار تيتا. كي نجي نعوض انا راح يروح لنا الار مع الار وراح تبقى لنا المشتقه تاع اورو بالنسبه لتيتا وراح يعطينا او تيتا وهذه ليكواسيون نيميرو 2. باش نلقاو لو تيرم الاخر تاع اولر لاغرانج اللي هو اف اكستيريور في دي ار على دي تيتا نضربوا هذه في هذه الان في الدوش راح تعطينا المومون m0 cosinus oméga de t sur r fois u θ fois u θ fois u θ تعطيك 1 donc m0 cosinus oméga de t sur r d'un point de vue dimensionnel واش عطانا une force. encore une fois نعاودو نرجعو للمايند ماب تاعنا قلنا باللي لا كان وين رانا دوكا لا كان q كاركتيريزي ان ديبلاسمون قاعدين نخدمو باكس جي دونك كاركتيريزي ترانسلاسيون دونك سي ان ديبلاسمون راني هنايا في التروازيام وليكسيتاسيون عباره عن مومون. واش راح يخرج لنا الريزلت؟ راح يخرج لنا مومون على البرا دان بوين دو فيو ديمونسيونيل توجور راح يعطينا فورس. وإلا كان عندنا اونغل كيما راح نديرو دركا الا كان عندنا ان اونغل و ان مومون راح يعطينا ان مومون. دونك كي تجيو تشوفوا نتوما في المايند ماب هادو واش قاعدين ترماركيو الا كان عندنا لا كوردوني تكاركتيريزي دي بلاسمون اسمها ترانسلاسيون دان بوين دو فيو ديمونسيونيل بسيف لازم نلقى فورس. وإلا كان عندي ان اونغل بالسيف نلقى مومون كيل كو سوا لا كومبينيزون هنايا ديبلاسمون توجور قدامو فورس ديبلاسمون يعطيك فورس وإلا كان عندك ان اونغل يعطيك ان مومون. دونك بور ان موفمون دو ترانسلاسيون ماشي موفمون pour une coordonnée qui caractérise une translation d'un point de vue dimensionnel راح نلقاو une force. ou pour une coordonnée généralisée qui caractérise un mouvement de rotation ولا un angle كيما نحب نسميها انا بالسيف راك راح تلقى ان مومون. صح دوكا درنا ليتود باكس جي. لو كان نحب انا دوكا نخدم بتيتا ما نخدمش باكس جي دونك سي دي سي دي اتسيتيرا اتسيتيرا تولي عندنا لا كوردوني جينيراليزي سي تيتا. نعاودو نديرو لو ميم ديفلوبمون بريسيدون واش راح نلقاو لا فورس اكستيريور توجور سي المومون على البرا دونك لو مومون اكستيريور على الار هو البرا تاعنا والو تيرم تاع لا فورس اكستيريور لقينا ليكسبرسيون تاعو هي سي ام 0 كوسينوس اوميغا تي سور ار او تيتا. يبقى لنا دوكا المشكل في الار. صح الار واش هو سي لو فيكتور دو بوزيسيون سي ار اورو. دوكا مانيش راح نشتق ار بالنسبه لاكس جي كيما راح درت قبيل راح نشتق الار بالنسبه لتيتا دونك دي ار اورو على دي تيتا واش راح يعطيني؟ راح يعطيني ار او تيتا. راكم معايا دونك نضرب 1 في 2 باش نلقاو لو تيرم الاخر تاع اورار لاغرانج. شوفوا معايا مليح واش راح يعطيكم. راح يعطيك اف اكستيريور في دي ار دونك راح تضرب ال 1 في 2 دونك الار راح تختزل مع الار او تيتا في او تيتا تعطيك 1 دونك واش عطانا ام 0 كوسينوس اوميغا تي. واش هو هذه تيتا كاركتيريز روتاسيون استغفر الله يا ربي سي روتاسيون ولا ان اونغل ولو موفمون مديناه بمومون ديريكت بعد ليكسيتاسيون عباره عن مومون اوتوماتيكمون واش راح نلقى ان مومون. تسمى باختصار شديد الا كان لقيت لا كوردوني هذه تكاركتيريزي ترانسلاسيون وليكسيتاسيون عطاها لك فورس لو تيرم الاخر تاع اولر لاغرانج انجيكتيه ديريكتومون عباره عن فورس ديريكت. لا فورس هذيك اللي عطاها لك حطها ديريكت بعد. وانا ما نشجعش بزاف على هذه قلت لكم انا نشتي لي كالكول نشتي الواحد يخدم لي كالكول باش يكون فريمون مستريح. الا كان كيو هذه تكاركتيريزي لكم روتاسيون وعطاها لك باف دونك واش تحط انت في ليكواسيون حط اف فوا البرا ديريكت بعد
الا كان عطاك لا كوردوني تكاركتيريزي لك ترانسلاسيون وعطاها لك بان مومون، دونك واش دير انت؟ دير مومون قسمو على لو برا. الا كانت كاركتير، الا كان عطاك كوردوني جينيراليزي تاع روتاسيون وعطالك معاها مومون، حط المومون ديريكت. دونك هذا ان بتي ريزومي ولا. وكما قلت لكم اني ما نشجعش بزاف على الحفاظه، سي ميو كي تخدموا لي زيكزارسيس هكا بالديمونستراسيون. دونك جو بونس كو ما كانش يعني غموض كبير ولا صعوبه كبيره في لو موفمون فورسي. دونك سي جوست هاد لو تيرم برك تعرف كيفاش تتعامل مع لا فورس اكستيريور، شويه مع لي روبير. كي تكون عندك الروتاسيون دير روبير بولار، لا كان ترانسلاسيون بين روبير كارتيزيان راح يكون عندك غير فيكتور يونيتير واحد. دونك جو بونس في ليتود ما كاين والو، دونك هادشي اللي محطوط هنا في ليتود سوفي لارجومون. مي باش ما نطولش بزاف لا فيديو، ديجا رانا في النص ساعه دوكا. راه يبقاو لنا غير دو بارتي واحد اخرين اللي هما لا سوليسيون تاع ليكواسيون ديفيرونسيال ليليمون دو كالكول. هادو نديرهم في لا فيديو الجايه ان شاء الله. مي مش راح نديرهم اون ديتاي بزاف، باسكو كيما قلت لكم الشيء كامل راهو في البي دي اف تاعي في لو سيبور دو كور. لو كان تدخلوا لو سيبور دو كور راح تلقاو لا سوليسيون اون ديتاي بلي كولور تاع ليكواسيون ديفيرونسيال كيفاش نوصلوا لها، وليليمون دو كالكول اللي حكيت عليهم كامل، كو سوا ريزونانس ولا البيلون دو بويسونس ولا لامبيدونس، تو كلش كاين في البي دي اف تاعي اون كولور وبيان ديتاي، ما فيهم حتى دي شغل اكزرسيس ولا ابليكاسيون تاع هاد الحوايج بعد. دونك فو ميو لازم تقراو البي دي اف، باسكو في هاد لا فيديو الجايه مانيش راح ندير فريمون لي ديتاي، جوست شغل راح نهز غير من الاخر بعد ها واش كاين ها واش كاين. والباقي تاع لي كالكول اللي راكم طالبين باش تعرفوهم راكم تلقاهم في لو بي دي اف تاعي، سوا في شوفوا لا فيديو بريسيدونت راكم تلقاو فيها لو درايف ولو دوكيومون اللي هو لو بي دي اف تاعي، وراكم تلقاو تاني في لا ديسكريبسيون تاع هاد لا فيديو راح تلقاو تاني لو لين تاع لو درايف وتاع لو بي دي اف تاني، جوست باش ما تتخلطوش. Donc je pense que ça suffit largement et je vous remercie pour votre attention.